بس غرت من إنجي. ليش؟ رح تعيش يوم مليان بالحب والسعادة وحلمها تحول لحقيقة. عاشته. انت مو اليوم طلبتي إذن من مراد وهو رضي إنك تطلعي؟ ايه صح. وعندك وقت طويل حتى ترجعي على البيت، ما هيك؟ ايه معي لبكرة. يعني معك يوم كامل. يعني كنت مفكر بعد ما تكوني معي ما رح تفرق معك لوين ممكن انه نروح. معك حق، معك حق. بتحبك.